إيه يا حبيبي يا حبيبي يا عادل نايم. يلا تنام يلا تنام، نذبح لك طير الحمام، روح يا حمام لا تصدق، عم بضحك عادل تينام. عادل يا عادل. سهر؟ ايه سهر؟ مجلس جلس حبيبي سهر. ما عاجبني عادل. شو هيدا؟ خير سهر؟ ليه ضعفين هالضعف؟ مين؟ انت ضعفان كتير. سهر؟ لحظة، شو بك؟ أنا بعرف إنه أنتوا بيت الرقروقي كل عمركم جوعانين. ايه. وكل عمركم كحيانين وما معكم شيء تحطوه بتمكم. ايه. كله على حساب صحتي. ايه. بس هيك ما بقبل يا عادل. ليه؟ ما بقبل يا حبيبي هالقد تكون ضعفان. بك شيء صار؟ أبداً ولا يمكن يا قلبي. هاي غريب انت صار. هدي هدي حبيبي. شو هاي؟ حطها بتمك دغري. شو هاي؟ حطها بدمك. اشرب لي وراها، اشرب. هيدي فيتامين يا حبيبي، هيدي فيتامين، هيدي بتعوض شو؟ بتعوض قلة الغذاء. هلا بتصير هيك بوم، بتفلش فلش. أنا كم عادل عندي؟ هلا أنت عم تعطيني حبة دواء؟ إيه إيه يلا عجل، اشرب اشرب مطرح ما يسري يمري يا عادل، مطرح ما يسري يمري يا عادل. بس سهر حبيب القلب. ايه انت عايش عند سهرك، بدي اياك تكون غير شيء. انا بعرف انه انتم بيت الرقروقي ما لكم علاقة بالفيتامين، الفيتامين تبعكم كان ابا عن جد هو ورق العريش، هذا اللي بياكلوه الخواريف. بس انا عم بقول لك على العلم. شو؟ قلبت نفسك؟ يعني شو؟ يعني بدك تبقهم؟ ايه بس بس مش الحال. رولا شو اعطيتني؟ انا بدي اعطيك فيتامين، انا بدي اياك تستفرغ. رولا قرب بق بق هون هون الدولي خيي شو بك؟ بعد تكي عادي تكي لحظة دقوا ولا شو بك خيي مروان فسر لي. علي بدي اشوف شو اكل، علي لشوف. يا حن اللوبيات الله لا يوفقك. اي لوبيات؟ الله لا يعطيك عافية. صحن لوبيا مخلاه الي جمعة بدي يتعشى عليه بقه اكله ياكلوك الحيايا. كان بالبراد. ان شاء الله بتنام اخر نومه، ان شاء الله بحطوك بالبراد وما بيلاقوك بين الجثث. خلص يا مروان صحتين على قلبه. هيدا انت اكلوا اول اللوبيات. قلبي مروان قلبي سهر قلبي سهر قلبي سهر. اختي جيبي ما زهر، جيبي شيء، جيبي ما نرش عليه مي. ولك زيح ولك خيي زيح، هيدا لا ما زهر. صار هي صار هي جوزك. شو أول مرة يعني بتتعرف عليه لمروان؟ هيدا حبيبي لا ما زهر، لا ما ورد، لا برفان، لا ambulance، لا حكيم، ما في شيء بيقومه. شو بدي شو بدك بدي اقوم؟ زيح أنا بعرف، أنا بعرف كيف قومه. سهر مروان حبيبي. عملي فئة ال 100 دولار. ايه وين هي؟ وين هي؟ فرجيني على شوف. هي 100 ها؟ ايه 100. هي بينتهي رقمها بال 657. هاتي لشوف شو بدك؟ من جبتيها هي؟ هاي من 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 من, من تحت البلاطة من الحمام، عرفت وين مخبى المصريات. ردوا عليك البلاطة انت وخيك واهلك، الله لا يوفقكم يا جربانين يا حوش يا تتر يا باي. شو اكلت اللوبيات؟ جنات انا. تا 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 تا.